التحصيل. المفروض في بلاد تحترم نفسها أن دائما بعد كل بطولة، سواء إيجابية أو سلبية، هناك تقييم. احنا شنو التقييم نتاعنا؟ أننا نرميو الكرة على المدرب، وكأن المدرب جاء في اوبر وحده وخذا المنتخب، لأن ما شفتش أنا إنسان الاتحاد أو قدم استقالته قال فشلنا. ومش حرام الفشل، ممكن تجتهد وتفشل، في الاخر تفشل. لكن المشكلة ان نرميو الكره على المدرب، ومن بعد نرميو الكره على المغير، ومن بعد شنو باش تحسن؟ لازم بطبيعة الحال، انا نقول له ال leadership هام جدا، المسؤول اللي يحكم هام جدا. لماذا؟ لان كي يكون قوي ويحب يخدم نفسه يجيب ناس اللي تسمع كلامه، وهذا اللي صار في الاتحاد نتاعنا، ان ربي يفك اسره. رئيس الجامعة. رئيس الجامعة يحكم وحده، وفي ناس مساندته، والقوه أنا في صحافة مساندته في وقت ما، وفي ناس مساندينه. ها وين وصلنا؟ وانا قلتها 2014، راهو الكره نتاعنا باش تمشي للحضيض من 2014، راهي الكره نتاعنا. OK، اليوم خسرنا وخرجنا من الدوري الاول، مين باش يقيم ساعه؟ مين؟ اعطيني مين باش يقيم؟ الاتحاد باش يقيم؟ عمره ما قيمه. خرجنا 94 وخرجنا في عديد المناسبات وخسرنا ومشاكل ومهازل، ما ثماش شكون يقيم. ولهذا لازم تغيير، لازم حان التغيير. وقتاش باش نغيروا؟ حتى تطيح علينا الدار، حتى تطيح علينا، لازم نغيروا، لازم افكار جديده. يا اخي، اللي ياخذ مكان لازم مسمار شحا، هو يبقى ياخذ مكان لازم مسمار شحا، هو يبقى 15 و20 سنه. اليوم نسمع في المسؤولين بعد ماتش ناميبيا انه اعطاه فرصة للمدرب، فرصة للمدرب، يعطي فرصة لكم انتم زاد. يا اخي، جا المدرب وانتم جبتوه، تحملوا مسؤولياتكم، نقولوا فشلنا ونمشيو على روحنا، بارك الله فيكم، وغيروا، نجيبوا ناس جدد ونجيب افكار جديدة ونجيبوا اراء جديدة ونجيبوا ناس عندهم الشجاعه. فرصة للمدرب، يعطي فرصة لكم انتم زاد. يا اخي، جا المدرب وانتم جبتوه، تحملوا مسؤولياتكم، نقولوا فشلنا ونمشيو على روحنا، بارك الله فيكم، وغيروا، نجيبوا ناس جدد ونجيب افكار جديدة ونجيبوا اراء جديدة ونجيبوا ناس عندهم الشجاعه. ما خافش من فلان وفلان. فرصة للمدرب، يعطي فرصة لكم انتم زاد. يا اخي، جا المدرب وانتم جبتوه، تحملوا مسؤولياتكم، نقولوا فشلنا ونمشيو على روحنا، بارك الله فيكم، وغيروا، نجيبوا ناس جدد ونجيب افكار جديدة ونجيبوا اراء جديدة ونجيبوا ناس عندهم الشجاعه. الملاعب نتاعنا نعطيو امكانيات اكثر. وخسرنا ومشاكل ومهازل، ما ثماش شكون يقيم. ولهذا لازم تغيير، لازم حان التغيير. نحاولوا انه نحسنوا الملاعب نتاعنا، نعطيو امكانيات اكثر حتى تطيح علينا الدار، حتى تطيح علينا، لازم نغيروا، لازم افكار جديده. يا اخي، اللي ياخذ مكان لازم مسمار شحا، هو يبقى 15 و20 سنه. اليوم نسمع في المسؤولين بعد الماتش نحاولوا انه نحسنوا الملاعب نتاعنا، نعطيو امكانيات اكثر افكار جديدة ونجيبوا اراء جديدة ونجيبوا ناس عندهم الشجاعة باش يغيروا. ما نخافش من فلان وفلان، ما نخافش من الجمعيه هذه. نغيروا قوانين، نحاولوا انه نحسنوا الملاعب نتاعنا، نعطيو امكانيات اكثر للفرق.